يا مساء الفل على كل اخواتي الاهلاويه الجمال. وانتهت منذ قليل مباراه النادي الاهلي مع منتخب مصر للشباب على ملعب مختار التتش بنتيجه 1-0. احرز الهدف اللاعب جرادي شار. طبعا كلنا عارفين ان المباراه غير مذاعه، وبعد قليل الساعه 9 مساء هيتلعب مباراه اخرى مع بتروجيت على ملعب مختار التتش ايضا، وبرضو المباراه غير مذاعه. امبارح طبعا الاخبار اللي كانت منتشره كلها ان الاهلي هيلعب مباراه بتروجيت الاول مع على ملعب مختار التتش الساعه 6 مساء، وبعديه هيلعب الساعه 9 مساء مع منتخب الشباب. بس الامور اتعكست، معرفش ليه الصراحه. منتخب مصر للشباب اتلعب الاول الساعه 6، وبعد كده هيكون في بعد قليل الساعه 9 مساء مباراه وديه اخرى للنادي الاهلي مع بتروجيت على ملعب مختار التتش برضه. في الحقيقة يا جماعة الدوري المصري بادئ سخن نار. يوم الجمعة إن شاء الله القادمة يوم 8/8 هيبقى فيه 3 مباريات. المباراة الأولى وادي دجلة وبيراميدز، دي افتتاحية الدوري المصري 2025-2026، وهتكون في تمام الساعة 5 مساء. هيجي بقى بعديها مباراة النادي المصري مع الاتحاد السكندري، ومباراة الزمالك مع سيراميكا، الاتنين هيكونوا الساعة 8. يبقى وادي دجلة وبيراميدز دول هيبقوا افتتاح الدوري الساعة 5 مساء يوم الجمعة، ويليهم في تمام الساعة 8 مساء مباراتين، المصري البورسعيدي مع الاتحاد السكندري، ونادي الزمالك مع نادي سيراميكا. تاني يوم على طول اللي هو يوم السبت 9/8، السبت القادم طبعا 4 مباريات في الدوري المصري. المقاولين العرب وزد الساعة 5، وهيبقى فيه في نفس التوقيت سموحة وطلائع الجيش الساعة 5 أيضا. وبعد كده في مباريتين الساعة 8، يبقى الإسماعيلي وبتروجيت، والنادي مودرن سبورت ونادي الأهلي. زي ما قلت لكم الساعة 5 المقاولين وزد وسموحة وطلائع الجيش، والساعة 8 الإسماعيلي وبتروجيت والأهلي ومودرن سبورت. ده بالنسبة لمباريات الدوري في الافتتاح يوم الجمعة ويوم السبت. يوم الجمعة ويوم السبت هتبتدي البداية، هتبدأ مع وادي دجلة وبيراميدز، وهيليهم على طول الاتحاد السكندري والمصري والزمالك وسيراميكا في تمام الساعة 8 مساء. ويوم السبت ان شاء الله هيبقى في 4 مباريات، 2 الساعة 5 و2 الساعة 8. الاتنين بتوع الساعة 5 هيكونوا زي ما قلنا المقاولين وزد وسموحة وطلائع الجيش، والمباراتين بتوع الساعة 8 هيكونوا مودرن سبورت والأهلي والإسماعيلي وبتروجيت. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة أو الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وشكرا ليكم والسلام عليكم.